علشان تعرفي تطلعي من اللي انت فيه لازم الأول تعرفي انت فين في الحياة. قبل ما أبدأ الفيديو عايزة أقول لكم ان انتم وحشتوني قوي. الأيام اللي فاتت كانت مشغولة، ولكن أنا هرجع تاني معاكم أعمل فيديوهات أكتر الأيام الجاية. ولو انت جديدة هنا، هاي، أنا اسمي مريم وأنا ام هولاستيك لايف كوتش، وهدفي في القناة ان انا اوصل كل بنت وكل ست ان هي توصل لاحسن نسخة من نفسها وتعرف قوتها وتعرف قيمتها في الحياة. فلو دي حاجة تهمك خليكي موجودة واعملي سبسكرايب. تخيلي ان انتي قاعدة في العربية بتاعتك ورايحة مشوار او رايحة مكان معين، فطلعلك على الجي بي اس يقولك حطي الديستنيشن علشان يطلعلك ال- الماب او الطريق. فانتي قاعدة ومش عارفة انا رايحة فين، فانتي قاعدة ومش عارفة انتي فين اصلا، مش عارفة انا فين موجودة على الخريطة عشان اعرف احط الديستنيشنز المظبوطة واقدر اوصل للمكان اللي انا عايزاه. فلو انا محددتش موقعي فين على الخريطة، موقعي فين دلوقتي في الحياة، مش هعرف انا عايزة اروح فين، مش هعرف انا رايحة فين. كل الطرق هتوصلني يمكن لحاجات انا مش عايزاها، هتوصلني للولا حاجة، او هتوصلني لدايرة مفرغة ان انا ارجع تاني الف حوالين نفسي وكأني ما عملتش اي حاجة. في 3 انواع من الاشخاص موجودين في 3 اماكن. لازم تعرفي انتي انهي نوع من الاشخاص دي، لان كل شخص في الأشخاص دي بيشوف الحياة بطريقة مختلفة، تحصل له ظروف مختلفة، النتائج بتاعته كمان بتبقى مختلفة. كملي معايا الفيديو وشوفي يا ترى انتي موجودة تحت أنهي كاتيجوري من الثري كاتيجوريز دول. أول كاتيجوري وهو life happened to me، يعني الحياة بتحصل لي. ودي مجموعة من الناس ماشيين في حياتهم وبيعملوا كل حاجة في الحياة من مفهوم إن الحياة هي اللي بتحصل لي، إن أنا الضحية، إن أنا الضعيفة، إن أنا اللي قاعدة في مكاني والناس اللي بره هي اللي بتأذيني، أو أنا بقى قاعدة في مكاني وهتجيلي الفرص أو هيجيلي شريك الحياة. life happened to me دي الناس اللي دايما عايشة دور الضعيف. أنا حاسة إن أنا ضعيفة، ان انا لا حول لي ولا قوة، وان انا ما اقدرش اعمل اي حاجة وما اقدرش اغير اي حاجة، والحياة بتحصل لي، وان انا I'm powerless، يعني ما عنديش اي قوة، ما عنديش اي ارادة. دايما النوع ده من الاشخاص بتلاقيه عايش يقول هم ليه عملوا فيا كده، هم ليه اذوني، هو انا ليه حظي وحش، هو انا ليه الحياة بتكرهني، هو انا ليه ما عنديش نفس الظروف وما عنديش نفس الامكانيات اللي بتحصل للناس التانية. وده بالظبط هو اللي بيخليهم واقفين في مكانهم. المجموعة دي من الناس بيبقوا قاعدين بيتفرجوا، وبيتفرجوا من حتة قلة الحيلة. لو أنا ما عنديش حاجة أعملها، أنا ضعيفة، أنا الحياة هي اللي بتحصل لي، أنا ما عنديش حاجة أقدر أعملها، تلاقي ده للأسف بيتحول معاهم لحقد وغيرة وحسد، إن هم يستكتروا نعم على أشخاص تانيين، أو يشوفوا ناس تانيين لا يستحقوا، أو يشوف إن هم اللي يستحقوا النجاح ويستحقوا الوفرة والمال، فيبدأوا يكونوا جواهم ضغينة، ويبدأوا يكونوا جواهم صورة الإنسان الضعيف اللي مفيش في إيده حاجة، اللي قاعد في الحياة بس، والحياة هي اللي بتحصل له، وإن هو ملهوش أي دور. لو انتي بتقعي تحت الكاتيجوري ده، عايزاكي تعرفي وتسألي نفسك إن بقالك قد إيه موجودة في الكاتيجوري ده، ويا ترى حياتك عاملة ازاي، ويا ترى بتحسي بإيه. لأن النوع ده من الأشخاص بيبقى صعب إن هو يتطور، وصعب إن هو يوصل لنتائج في الحياة، وصعب إن هو يوصل للثراء أو يوصل للعلاقات أو يوصل للنجاحات. ليه؟ لأن العقلية بتاعت الحياة بتحصل لي دايما بتبقى متعلقة بعقلية الفقر، الاستقبال، بس الاستقبال السلبي، لأن الحياة فيها النيجاتيف والبوزيتيف، يعني أنا أستقبل وبس، لازم كمان أدي. لكن عقلية الحياة بتحصل لي هي عقلية الناس اللي قاعدة عايزة تستقبل بس،
بتلاقي كمان عندها حالة من أنواع الاستغلال. هتلاقي الناس دي معظم الوقت بتجري ورا الخصومات، بتجري ورا الرخيص، بتجري ورا اخد ازاي اكتر ومديش، بتجري ورا استفيد منك ازاي عشان يبقى عندي اكتر، بتجري ورا اقلدك ازاي وابقى شبهك ازاي، بتجري ورا اي حاجة سهلة، اي حاجة اقدر اخد منها مكسب بس ما اعملش، لان انا موجودة علشان الحياة هي اللي بتحصل لي وأنا ضعيفة وما أقدرش أعمل أي حاجة. ف life happened to me ده كاتيجوري الناس اللي عايشة في حالة الغلب، واللي عايشة في حالة الضعف، وعايشة في حالة المسكنة، وعايشة في حالة إن أنا ما أقدرش أغير أي حاجة، وعايشة في حالة أنا عايزة أخد بس، وبالتالي بتفضل قاعدة في مكانها، وبالتالي بيبقى صعب تغيير حياتها، وبالتالي بتبقى قاعدة على البريد كرامبس، يعني بتبقى قاعدة على فتات الحياة، وتلاقيهم معظم الوقت زعلانين متضايقين في مود مش كويس، بينقموا على الحياة، بينقموا على الناس، تلاقيهم دايما بيلوموا اللي بره، بيلوموا المجتمع، بيلوموا الظروف، بيلوموا أهلهم، بيلوموا أصحابهم، أو مثلا بيلوموا الشريك أو الزوج. هتلاقيهم دايما عندهم حد بيلوموه إلا نفسهم. طيب ندخل في الكاتيجوري التاني. الكاتيجوري التاني بتاع life happened by me، يعني أنا اللي بعمل الحياة. وده كاتيجوري يعني لو هتخيروني ما بين كاتيجوري life happened to me و life happened by me، أقدر أقول إن life happened by me يمكن أحسن شوية، ولكن هو مازال مش أحسن حاجة. الناس اللي عايشة في كاتيجوري إن الحياة بتحصل بيا، أو إن أنا اللي بصنع الحياة، الناس دي فيها حاجات كويسة وفيها حاجات مش كويسة، وللأسف برضو بتعاني في مراحل كتير قوي في حياتها. هقولك ليه. الناس اللي بتقول الحياة بتحصل بيا أو أنا اللي بصنع الحياة، الناس دي بيبقى عندها نوع من أنواع الموتيفيشن، وبتبقى عايزة تشتغل، وبتبقى عايزة تنجح، وبتبقى عايزة تتعلم، ودي الحاجات الحلوة الكويسة في نوع الكاتيجوري بتاعت العقلية دي، إن الحياة أنا اللي بعمل الحياة. ولكن الناس اللي بتقع في أنا اللي بصنع الحياة للأسف بتمشي ورا حتة الإيجو، وطول ما أنا ماشية أسمع ورا الإيجو إن أنا اللي لازم أعمل ده، وأنا اللي لازم أنجح، ولازم أحقق كذا، ولازم أوصل لنهاية السنة دي لأن أنا يبقى عندي البيت الفلاني، أو يبقى عندي الفولورز الفلانيين، أو أعمل الفلوس كذا، فبيبقوا دايما عايشين تحت ستريس وضغط وقلق، ان لو انا ما عملتش مفيش حاجة هتحصل، لو انا ما تصرفتش وضغطت على نفسي وسهرت الليالي وقريت 100 كتاب في السنة وتعلمت 60 كورس، يبقى انا كده فاشلة، يبقى انا كده مش هنجح، يبقى انا كده ماليش قيمة في الحياة. فللأسف كاتيجوري شخصيات الناس اللي بتفكر في ان انا اللي بصنع الحياة هم واقعين في حتة عدم التسليم، واقعين في حتة ان من كتر ما بقوا عايزين يعملوا اكتر نسوا ان الحياة مش بتمشي 1+1=2، الحياة non linear، يعني بتمشي بطريقة انتي عمرك ما هتفهميها ولا عمرك تتخيليها، لانها ماشية بإرادة ربنا، بتخطيط وترتيب ربنا. فمن كتر ما بيبقوا منغمسين في الاتشيفمنتس، ومنغمسين في ازاي اعمل وازاي احقق وازاي يبقى عندي وازاي انجح وازاي ابقى اشطر من صاحبتي، بيبقوا عايشين في حالة الكومبيتيشن دي، بيوصلوا لمرحلة ان هم بينسوا اصلا ان في اله، بينسوا ان امورهم كلها ماشية بإرادة ربنا. فللأسف النوع ده من الناس اللي life happens by me، مش هقول ان هم ما بيوصلوش لنجاحات، بيوصلوا، بس للأسف وصولهم للنجاحات بيبقى صعب، والطريق بيبقى صعب، وبيبقوا بيجهدوا، وممكن يوصلوا لنجاح بس بعد ستريس وضغط وألم نفسي وخسارات مادية. الحياة بالنسبة لهم بتبقى عبارة عن حرب، فلو تدخلي حرب مش دايما هتخسري، ولكن لو نجحتي النجاح بالنسبة لك هيبقى بعد خسارة كبيرة. والنوع ده من الناس دايما متعلق قوي بالنتائج، بيبص على اللي جنبه كتير، بيدور على اللي في ايد غيره كتير، بيبقى عايز ينجح معظم الوقت مش عشان نفسه،
بيبقى عايز ينجح علشان يثبت حاجة لحد، أو علشان يتقال عليه إن هو شاطر، أو علشان شاف حد من صحابه نجح فعايز يبقى زيه، أو علشان شهرة، أو علشان فلوس. مش بيبقى عايز ينجح علشان هو من جواه عنده رسالة في الحياة. فللأسف بيبتدي يمشي في الحياة يصارع، يبتدي يمشي في الحياة بدراعه، لو أنا ما عملتش ده مش هيحصل. فالاتنين كاتيجوريز دول، وهو إن الحياة هي اللي بتحصل لي وأنا ضعيفة وغلبانة ومفيش حاجة أقدر أعملها، وأنا أقعد كده أستنى بس ويمكن حد يعطف عليا ويجي يديني حاجة، أو حد يجي يحبني وخلاص دي حياتي وأنا مستسلمة بقى للي بيحصل وضعيفة وهكذا، ولوم الناس ولوم الظروف ولوم الدولة ولوم أهلي ولوم جوزي. والنوع التاني وهو العكس تماما، إن أنا اللي بعمل الحياة، الناس اللي عمالة تصارع في الحياة ماشية بالإيجو، الأنا السفلى هي اللي بتحركها، ماشية بدراعها عايزة تنجح، ودي حاجة مش وحشة، ولكن عايزة تنجح بمفهوم إن أنا اللي بصنع الحياة، أنا اللي بتحكم في الحياة، أنا اللي بعمل النتائج. لو ما سهرتش طول الليل مش هيحصل لي نتائج، لو ما تعبتش واشتغلت بقوة وساعات قعدت ساعات طويلة أتعلم وأعمل وكذا، عمري ما هنجح أو عمري ما هعمل فلوس. لو ما عملتش الهوك الفلاني في الريل بتاعي على الانستجرام محدش هيشوفه. ودي الناس اللي بتفضل تعاني. طيب ندخل على تالت نوع، وده النوع المفضل بالنسبة لي، وده النوع اللي بيعيش في الحياة بسلاسة وبينجح وبيتبسط، ولو حصلت له مشاكل بيعرف يعديها وبيرايق والدنيا بتحصل له بكل سهولة وبساطة. وهو كاتيجوري life happen through me، يعني الحياة بتحصل من خلالي. وده النوع اللي فاهم ان احنا موجودين هنا علشان نعيش experience، علشان نجرب ونتعلم ونغلط ونشوف. موجودين هنا علشان نكتشف الحياة ونكتشف نفسنا ونكتشف رسالتنا ونكتشف شغفنا ونعرف احنا موجودين في الحياة دي ليه. الناس اللي موجودة في category life happen through me ناس مش قلقانة، مش خايفة من بكرة، ناس مطمنة، ناس عندها أهداف بتسعى وراها، ولكن مش ماسكة فيها ومكلبشة فيها بإيديها واسنانها وتقول لو ما عملتش ده 100% مفيش حاجة هتحصل. ناس مش متعلقة بالنتيجة، ناس بتعمل اللي عليها والحياة بتحصل من خلالها. يعني إيه؟ يعني أنا يبقى عندي morals، يبقى عندي boundaries، يبقى عندي حدود في الحياة، يبقى عندي معنى للحياة أنا عايشة علشانه، يبقى عندي رسالة أنا عايشة علشانها. ومن خلال الحاجات دي أنا بكتشف الحياة وبعيش في الحياة بنية إني موجودة هنا فترة وهمشي، بنية إن أنا أقدر أغير اللي برا أقدر أحقق أهدافي، ولكن أنا مش بتحكم في الحياة زي الكاتيجوري بتاع أنا اللي بصنع الحياة life happen by me. الناس اللي الحياة بتحصل من خلالهم دي ناس عايشة بخفة، ناس وصلت وفهمت يعني إيه الأنا العليا مش الأنا السفلى وهي الإيجو. وصلت وفهمت يعني إيه أنا موجودة هنا رحلة، موجودة هنا بتعلم، موجودة هنا علشان أجرب وأغلط. وإيه يعني موجودة هنا وعارفة إن جاء قبلينا ناس كتير وهيجوا بعدينا ناس أكتر موجودين في الحياة وهم عارفين قوتهم، ولكن في نفس الوقت مش ميتين على الحياة، في نفس الوقت مش عايشين أنا وما بعد الطوفان، في نفس الوقت مش بيقارنوا نفسهم بالناس، مركزين بس على نفسهم، عارفين إن اللي جاي جاي علشان يفيدهم حتى ولو الظاهر بتاعه مش كده. لما بيقعوا في مشكلة بيبقوا عارفين إن دي مش نهاية العالم، بيجربوا وبيحاولوا. وأحسن صفة في الناس دي إن هما ما عندهمش تمسك، عندهم حالة من ال letting go، يعني أنا عايشة والحياة بتحصل من خلالي. I don't chase anything، مش هروح أجري ورا حاجة. هيبقى عندي أهداف بس أنا مش بلهث وراها، مش بجري وراها وإلا لو متحققتش هموت.
لأ، أنا عايشة عندي أهداف باسعى وراها، أنا عايشة عارفة إن دي لعبة مسرحية، مش هاموت علشان يبقى عندي منصب، مش هاتجن لو ما عملتش المبلغ ده، مش هيحصل لي حاجة لو صاحبتي سابتني. والناس اللي عايشة في level life happens through me دول بيكونوا وصلوا لمرحلة عالية من الوعي، بيكونوا فهموا أكتر عن الحياة. ما بتبقاش الحياة هي النهاية بالنسبة لهم الحياة هي مرحلة وجزء من حاجة كبيرة، مرحلة بيكتشفوا فيها نفسهم، بيتعلموا، بيكبروا، بينضجوا. ودول أكتر ناس هم اللي بينجحوا، وأكتر ناس هم اللي بيقدروا يوصلوا لنتائج في حياتهم. والفيديو ده برضو مش هيفهمه إلا ناس معينة، بس علشان نطلع من الفيديو بحاجة مهمة لازم تعرفي انتي واقعة في انهي كاتيجوري من دول. life happened to me، أنا ضعيفة ومغلوب أمري. life happened by me، أنا اللي متحكمة في كل حاجة وأنا اللي هعمل كل حاجة بإيدي. ولا life happened through me وانتي طايرة زي الفراشة وعايشة في الحياة زي الريشة، متوكلة ومسلمة أمرك وعارفة إن كل اللي بيحصل لك هو الخير. قوليلي في الكومنتس انتي عايشة في أنهي واحدة. أتمنى يكون الفيديو عجبكم أو نور حاجة في عقلكم. لو انتي واقعة في categories life happened by me أو life happened to me وتحبي تشتغلي معايا، I do one-on-one coaching calls، ممكن تحجزي من اللينكس تحت في البايو. وأتمنى تشاركيني رأيك في الكومنتس، ولو عندك أي سؤال أو أي اقتراحات للفيديوهات الجاية ياريت تكتبيها. أتمنى إن انتي تشوفي الفيديوهات اللي فاتت وتستني الفيديوز الجاية، عشان كده اعملي سبسكرايب وخليكي موجودة معايا. وأشوفك على خير الفيديو الجاي. باي باي.